اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اكتبنا فينا من عتقائك من النار ومن المقبولين. اللهم إنا نستودعك اللهم إنا نستودعك رمضان. اللهم بلغنا رمضان القادم بكل صحة وسلام وأمن وأمان راحمين يا اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل بلدنا مصرا أمنا أمانا سخاء رخاء وبلاد المسلمين. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.